ورحمة الله تعالى وبركاته البنات. اليوم ما غاديش نوجدوا شي حلوة اولا شي وصفة. اليوم غادي نقترح عليكم واحد البرودوي خاص بالآلة ديال غسل الأواني. بزاف ديال الأخوات يعني ما عندهمش دراية بها، وحتى أنا بالصدفة يعني ما كنتش عارفة، غير بالصدفة واحد الأخت اقترحت عليا هاد البرودوي هذا، وقلت علاش ما نشاركش معكم حتى نتوما. كيف ما كتعرفوا الآلة ديال الغسيل يعني كنغسلوا فيها الماعن، ولكن هي خصها تنيطوي راسها لراسها. بزاف ديال البنات كيستعملوا الخل او بيكربونات، وهو بالنسبه يعني بزاف ديال الفيديوهات شفت يعني ما كنصحوش به بزاف، لانه مع المده يعني كيدير شي اثار جانبيه على هذه الاله. كاين برودوي اللي مره غادي نستعملوه، مره مثلا في 3 اشهر او 4 اشهر غادي نستعملوا هذا البرودوي هذا. هذا البرودوي شنو هو الدور ديالو؟ هو انه كيغسل لينا هاد الماكينه يعني، وكينقيها، تيحيد من هذوك الدهنيات، هذوك الشوائب، كاع داكشي اللي كيكون فيها راه يعني كيغسلو، وكترجع لينا ماكينه يعني من جديد. بالنسبه للبرودوي انا خديت هذا من كارفور. غادي تلقاوه كاين في اسيما، كاين في مرجان، يعني كاع لي غون سورفاس راه كاين فيهم. ما غاديش تلقاو يعني ماشي بالضروره هذا البرودوي هذا، يعني كاين بزاف ديال الاشكال. غير هما اللي معروف عليهم هو انهما فيهم الا لاحظتوا انا حيت القرعه حركتها ديجا، حركتها البرودوي في يعني في البلاصه اللي كيتباع فيها كنلقاوه مقسوم لجوج. لتحت كنلقاو غير ماء بيض، والفوق تلقاو بحال واحد لو جيل، يعني بحال الا مصفي. هنا غادي نلقاو الطريقه ديال الاستعمال ديال هذا البرودوي كيفاش كنستعملوه. ما كنستعملوه مع حتى شي حاجه، يعني هو كنستعملو بالنسبه لي انا عندي هنا 250 مليلتر، غنستعمل هذا البرودوي مره واحده في الاله ديال الغسيل كيف ما غادي تشوفوا معايا. بالنسبه للبروغرام ديال يعني كيفاش كيخدم، كل ماكينه ضروري في الكتالوج ديالها غادي نلقاو واحد العلامه ولا واحد البروغرام خاص بالنيطواياج. بالنسبه لي انا عندي هذا كاندي. الا شفتوا في لي بروغرام اللي عندي انايا، عندي البروغرام هو هذا، بروغرام اوتو نيطواياج. ولتحت كيدير لك مثلا البروغرام اللي كيكون عندك، الكتاب كيعطيك كيفاش غادي تخدم هذا البروغرام هذا. انا غادي نقرب لكم. كيخدم درجة حرارة 70 درجة. بالنسبة في لا ديسكريبسيون ديالو، هذا البروغرام هذا كيخدم مع دي برودوي اللي تيكونوا خاصين بلو نيطواياج كيف ما ذكرت. وهاد العمليه خصها تكون والماكينه خاويه، يعني ما فيها حتى شي حاجه كيف ما غادي تشوفوا معايا. بالنسبه للطريقه، هذا البرودوي هذا كيف ما قلت لكم كيتباع يعني هكا، عنده واحد اللصقه من هنا. الا حيدناها ها نتوما كيف ما غادي تشوفوا، كيبان ليا بحال واحد لو ليكيد لاصق هنايا، بحال واحد لو جيل. هذا لو جيل هذا ما تيذوب الا بالحراره ديال يعني ديال الماكينه. الماكينه عندي انايا ها هي، يلا حيدت منها الماعن كيف ما غادي تشوفوا، خاويه. هاد البرودوي هذا راه دابا كل ماكينه يعني وكيفاش دايره. هاد البرودوي هذا خصو يدار في الماكينه مقلوب، يعني بحال هكا على حسب القرعه اللي غادي تاخذوا نتوما، وخصو يكون ثابت. الا لاحظتوا انا هنايا هاد البرودوي هذا ما غيثبتش ليا هنايا، يعني ما غاديش يثبت، غتبقى هاد القرعه هكا كتميل. انا عندي هاد الشبكه ديال المعالق ديال فراشطو هاد القرعه ديال البرودوي غادي تجي فيها، كتجيني فيها نيشان، يعني غادي نحط القرعه بهاد الطريقه كيف ما كتشوفوا مقلوبه. هانتوما كنسد الماكينه هكا عاديه، غادي نسد كيف ما ذكرت. كنمشي للعمليه او البروغرام اللي عاطيني هما. انا بالنسبه ليا غادي نشعل بعدا الماكينه. انا عندي البروغرام بي 3، يعني في هذا البروغرام هادو غنمشي لي بروغرام اللي عندي كيف ما غتشوفوا معايا. عندي هنايا بي 1 بي 2 بي 3، وغادي نزيد واحد العلامه اللي كاينه عندي هنايا في البروغرام كيف ما شفتوا. كيف ما قلت لكم راه البروغرام يعني راه مذكور هنايا عندي بي 3 بلس اكسبريس. هاد اكسبريس ها هي كاينه عندي هنا، غادي نورك عليها، والبروغرام ها هو خدام.
غادي نخدم الماكينه لانني فاش غنخدمها غتعطي الصوت. غادي نخدم الماكينه وغادي نخليها حتى كتسكت نهائيا، يعني بحال الا كدير لينا، بحال الا كتغسل لينا هي نيت الماعن. داك الوقت اللي كتغسل فيه الماعن هو تقريبا قل واحد شويه، يعني ماشي بزاف صراحه. عمرني ما حسبت ليها يعني شحال ديال الوقت، ولكن تقريبا راه تقريبا نفس البروغرام اللي كنديروا للغسيل ديال الماعن، يعني حتى كتوقف وكتعطيني علامه ولا انديس على ان الماكينه راها وقفات سالات. وغادي تشوفوا معايا الماكينه كيفاش غادي تخرج. ها هي دابا غادي يبدا البروغرام. غادي نخليو الماكينه خدامه بهذا البرودوي هذا وغادي نتلاقاو. الماكينه ديالي ها هي يلاه سكتات، غادي نتسنى عليها حتى تطفى هذيك البوله وغادي نحلو باش نشوفوا الماكينه الداخل ديالها. هانتوما انا غادي نحلها معكم. ها هي كيف ما كتشوفوا. نهبط لكم شويه هاد لاباري باش تشوفوا الداخل ديال الماكينه. كتبان لينا يعني الماكينه انها تنقات من الداخل. غادي نجبدوا هذيك القريعه ديالنا. هانتوما كيف ما كتشوفوا هاد البلايصه اللي قلت لكم قبيله يعني كيكون فيها بحال واحد الماده لزجه هي اللي كتمشي يعني مع السخونيه. وهكا كتكون الماكينه ديالنا يعني تنقات. ضروري اننا نديروا هاد الطريقه هذه الماكينه مره في 4 اشهر. الا كنتو كتغسلوا تقريبا يعني في الماكينه نهار نهار لا تقريبا يوميا. كاين الاخوات اللي كيغسلوا يعني الماعن فيها يوميا، لا تبارك الله افراد الاسره يعني فيها كثيره. ضروري هاد العمليه يعني ديال النيطواياج ديال الاله تقريبا تكون واحد 3 اشهر 4. ضروري خصني هاد البرودوي هذا ما غاليش، تقريبا كيدير يمكن شي 20 درهم. انا ما عنديش مع الاثمنه راني ما كنعقلش البنات عليها. الحاجه الاخرى اللي نقدر نقول لكم هي هاد الصابونه هذه كنديرها انايا في الماكينه. كنت خديت جوج حتى هي والله ما عقلت على الثمن. المهم راه هي صابونه وحده البنات راه كتدي بزاف، يعني راه كتدي. كنخليوها في هذه ديالها. كنت خديت وحده وهذه الروشارج هذه الثانيه. كديريها بحال هكا وكنسد الماكينه يعني عادي. كنديروا فيها الماعن كيتغسلوا. اللي زوين هو انها كتخلي لنا واحد الريحه زوينه في الماكينه. ما كتبقاش ديك الريحه ديال الماكله او لا يعني ديالها فيها. وهكا كنكونوا نقينا الماكينه ديالنا بهذه الطريقه. كنتمنى ان البنات اللي كانوا سولوا بزاف، يعني كنت كنشوف في الفيسبوك على صفحات كثيره بزاف ديال الاخوات كيسولوا على هذا النيطواياج، واش الماكينه كتغسل، كيفاش ندير يعني لهذا البرودوي هذا. كنتمنى الاخوات اللي كانوا كيسولوا نكون يعني لقيت لهم الحل ويكونوا يعني تستافدوا من هذا الفيديو هذا.